بسم الله. نبسس la pâte تاعي الفرينة ومع الزبدة، ندخلها غاية، ومن بعد نزيد حبه تاع البيض. مين نزيد حبه تاع البيض ندير direct المزهر و la vanille، parce que انا عندي la vanille liquide. لو كان عندي la vanille غبرة نديرها دوكا. بسم الله. وإلا علقتو ماشي مشكل. المهم كثروا لي، ركزوا لي على ال cornet. هيا هاي هاي، مرحبا بكم، هاي مرحبا بكم، تفضلوا. هاي بسم الله. شوفوا كيفاش راني حندير، شوفوا كيفاش راني حندير، شوفوا كي غادي ندير. غادي تكون مخلطه الوهرانيه مع السطايفيه، شوية algéroise. غادي شوفوا غادي غير تضحكوا. بسم الله. donc هنايا راح ندير هذه، ما على باليش يقولوا لها هذه عمودي ولا افقي، l'essentiel راح ندير كيما هكذا، voilà vertical هكذا. هذا كامل، هاد ال cornet، هاد le V كامل راح نكملو كيما هكذا هكا. بسم الله. هاي oui نني نني، خير لك نني، خير ما نجيك. dodo ماما dodo. oui رسلي لي في non، رسلوا لي غير نسا، ما نجمش نستقبل غير نسا. مرحبا بنسا. بسم الله. voilà محتوى صناعة حلويات ومملحات وتع شوفوا على بالكم مين ندير live ça y est ما نوليش نعرف نشرح ولا نعرف ن expliquer ولا هي l'essentiel. هي اليوم ال live راح يكون spontané parce que déjà ضيعت بزاف تاع وقت. ولدي ما حبش يرقد، حرن لي، قال لي لا انا رقدت وانتي درتي live. ها يا دروك انا كل ما ن décider ندير live ولدي ما يحبش يرقد لي. بسم الله. مرحبا بك، مرحبا بك. تخدمي وصفة المضمونة تاع السيجار. الوصفة راني درتها قبيلة، ربي يعينك، بصح يدي وقت c'est sûr ويدي وقت بزاف. الوصفة راني درتها قبيل، قبل درتها على 12 ولا 11، راني partagé تها ودروك راني ننقش فيه. بالنسبة للوصفة عندكم 4 كي شو والله نزلت من ال poussette، ارجع ولي. بسم الله. بالنسبة للوصفه عندكم 4 كيلات فرينه ماما bien sûr، كيله تاع لابيل دايبه وبارده moins deux doigts، نكملوها بسمن المرجان ولا المدينة ثاني مليح، قرصة ملح، قرصة vanille، حبه بيض، ونلمو بالماء والماء زهر. انا خلطت قبيلة، درت الماء ودرت له l'extrait vanille، l'extrait تاع ماء زهر. خليت la pâte تاعي ريحت، نقول لكم درتها على 11، دروك راهي الزوج قل راني نخدم فيها. مالي تاعش ايه les cigares chocolat. شوفي هاد les cigares chocolat ولا هادو المعسلين غير كيف كيف تاع ال cornet ولا les cigares. déjà ها راني جابده les cigares parce que غير هي غادي نخدم بها les cigares. هادو معسلين وغادي نخدمو بها، وتقدري تخدمي بها les cigares تاع ال chocolat normal. كاين هذيك تاع لحظة، كاين شحال، بصح هذيك كيما نقولوا حنايا la pâte standard تنجمي ديري بها كلشي. تعرفوا شو ولا غادي نعطيكم نصيحة في les gâteaux traditionnels. les gâteaux traditionnels كاين des bases وكاين بزاف عجاين نخدموا بهم بزاف صوالح، تسمى ما تقدروش تحافظوا ب les recettes. تعطوني la recette هادي، خصني la recette هادي، اللي تكونوا تعرفوا la pâte مع من تتمشى وتعرفوا ت marier تاني les goûts les saveurs وكاع. ما تقعدوش à chaque fois خاصكم recette هادي، recette هادي. Donc الا تخمو شويه. وصاي فهمتك، اللي تشبه للصابلي، وفهمتك. تنعاود ندير فيديو واحد اخر ونركز فيها غايه ونعطيها لك ان شاء الله باذن الله. انا شوفوا ننقش من بعد نعاود نرجع نعاود نطلعهم غايه. شوفوا هذه يليق minimum 6 heures تكون مريحه en plein air باش تيبسوا هاد شحال كي نقولوا هاد النقش، هاد ال dessin هذا تيبس غايه، عاد باش نجمو ندخلوها للكوشه باش ما يعاودش يذوب لنا. واش هو الحشو اللي راح ديري فيه؟ شوفي هذه راح نطيبها كيما هكا ومن بعد نعسلها، نخليها تقطر، وبعد باش نعمرها حنعمرها بكيله crème chantilly طالعه مع كيله شوكولا الوجدان تاع noisette، ندير لها عطر ال praliné وندير لها لوز مقلي، لوز مقلي بالقشور تاعو مقلي، وحنزيد اضافات هكذا، مثلا je sais pas انايا نزيد ومنا bien sûr هذه نكون بلعتها باللوز، هذه منا من الفوق نعمرها باللوز. C'est bon. Donc l'emporte-pièce تاعي فيه 8 sur 8 ونجي نطبع. بسم الله. هاوليك المربع تاعي، مربع نحط كيما هكذا ونجي ندور نقلب. بسم الله. شوفوا نسيو نخلو نسيو نخرجوا كاع الهواء من ال cornet تاعنا، نسيو كاع الهواء نخرجوه من ال cornet تاعنا. Voilà غادي نبلعها كيما هاك. هاي بسم الله. نجيبو هاد اللقاط، هادي زايده، هادي ما طبعتش غايه. نجيبو اللقاط تاعنا. هاي بسم الله. Voilà قولوا لي ولا راكم تشوفوا غايه، parce que انا ما رانيش نشوف مليح كيفاش راكم تشوفوا. كندير خطره عمودي خطره افقي. شوفوا نحب ندير هكذا، يعني ندير واحد كيما هكذا بعد واحد هكا بعد هكا. شوفوا انا هاد العفسه تعييني، شنو ندير؟ نروح نخدمهم كاع هكذا، نخدمهم كاع horizontal وبعدين نجي نخدمهم كاع vertical ولا العكس. المهم كي تتقطع لي la pâte معليش ماشي اشكال، نعاود نسقمها. صاي نعاود نجي هنايا بلا تعقلوا كي كنا في الابتدائي نرسمو الجدار بهذيك la façon. هاي حابه تكون راكبه فوق اختها. Voilà essayez تخدموا rapide، ما تحبسوش باش ما تعقلوا وين راكم. بسم الله. Voilà حبيبي. شوفوا هذه تقطعت لي، نديرها غير كيما هكا، ننزلها la pâte كيما هنايا، راه ناقصه couleur، voilà. تقطعت لي. voilà، جبدها شويه. donc قلت لكم هذه خليها minimum 6 heures en plein air عاد باش نطيبها، باش هاد ال dessert اللي نصنع فيه ما يتكمش ليش، ما يهودليش في الكوشه. انا حليت بالحلال normal، بس تنجمي تحلي بالحلال تاع البقلاوه. انا même البقلاوه ونحلها عادي بالوراق. سعر الحبة أنا ما على سعر الحبة على حساب la farce، بالكاوكاو، باللوز، بال crème chantilly، بال chocolat، بال chocolat de qualité، بال chocolat normal. donc le prix ça dépend، نتيا ديري الحساب تاع السلعه تاعك. سيو تخدموا بكيلو، 1 كيلو خدميه كامل وجديه، ولا رطل خدميه كامل وجديه، شوفي شحال يخرج من حبه، حسبي. شوفي العجينه ما تكلفكش، تكلفك الحشو، الحشو زيدي حسبي الحشو. العجينه شوفوا كيلو فرينه يروح لك حتى 60 حبه تاع cornet، من 50 حتى 60، ça dépend تاني cornet تاعك كبير صغير، فهمتي؟ déjà l'épaisseur، شوفي l'épaisseur تاع العجينه هاوليك، يعني même pas 2 millimètres، يعني العجينه ما تكلفش. اللي حتكلفك هي الحشو. donc الحشو تاعك هو اللي غادي تحسبي السلعه تاعو وتشوفي le prix تاعك. bien sûr لا كنتي كاريه، ما كنتيش كاريه جديده، البلاصه تاعكم يبيعوا غالي، يبيعوا رخيص. الوصفه ça y est درتها قبيله، عاودوا دخلوا في ال profil تاعي وتلقوها. donc الحال الاخر، la pâte، la recette تاع la pâte، عندكم ربع كيلات فرينه ماما، كيله لابيل دايبه وبارده، moins deux doigts، نكملوها بالسمن، قرصه ملح، قرصه vanille، حبه بيض، ونلمو بالمزهر. خلوها تريح au moins 2 heures ونجو نخدموها. نحلو la pâte تاعنا، نطبعو بهاد l'emporte-pièce 8 sur 8، نشكلو في ال cornet تاعنا ونخدمو، voilà.